الأهلي يهزم الإسماعيلي بثلاثية رائعة في ليلة إصابة إمام عاشور. بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم الكورة مع ميجا ومباراة النادي الأهلي والإسماعيلي، واللي انتهت بفوز الأهلي 3-1. قدر النادي الأهلي إنه يسيطر على اللقاء والمباراة من بدايتها إلى نهايتها وأحرز 3 أهداف متتالية، ولكن قبل نهاية اللقاء قدر النادي الإسماعيلي إنه يقلص الفارق ويجيب هدف تحسين الصورة وانتهى اللقاء 3-1. لو جينا نتكلم مبدئيا عن الاسماعيلي بجانب الكابتن ايهاب جلال، هتلاقي ان الاسماعيلي ما عندوش لعيبه تعمل الفارق على الاطلاق باستثناء عبد الرحمن مجدي اللي كان عامل الجبهه مع حمد النقاز، ودي كانت يمكن الجبهه الوحيده اللي شغاله في الاسماعيلي، واللي كان خالد جلال باني عليها اماله، وكانت كل خطوط الاسماعيلي من الجبهه دي اللي هي الجبهه اليمين لنادي الاسماعيلي او اليسار بالنسبه للنادي الاهلي، ولكن دون خطوره تذكر. حتى لما كان النادي الاسماعيلي بينقل اللعب على جهه اليسار كان عباره عن تجميع للكوره، وفي النهايه بيلعبوها على الناحيه اليمين تاني عشان تروح عند عبد الرحمن مجدي والنقاز زي ما قلنا، اللي كانوا عاملين جبهه قويه جدا، ولكن في النهايه ما قدرش النادي الاسماعيلي يستغل خطوره عبد الرحمن مجدي، وما قدرش يجيب اهداف خلال الشوط الاول وخلال ايضا الشوط الثاني، باستثناء الهجمه اللي كان السبب فيها رعونه مدافعي النادي الاهلي ونشاط او جديه ياو انور اللي كان يمكن ابرز لاعيبه الاسماعيلي النهارده من بدايه المباراه. صحيح ضيع اكتر من جون، ولكنه اكثر اللاعبين الاسماعيلي جديه خلال المباراه، وقدر ربنا يكرمه بالهدف اللي جابه قبل نهايه المباراه. اما بالنسبه للنادي الاهلي هتلاقي ان النادي الاهلي بيلعب بتشكيله المعتاد وخطته المعتاده 4-3-3 مع تغيير محدود في بعض اللاعبين سواء للاصابه او للايقاف او غيره، زي ما قلنا تغيير محدود. والنادي الاهلي لما بيغيب عنصر او اكتر بتلاقي ان سيستم الفرقه شغال زي ما هو، لان الخطه هي ما بتتغيرش بناء على الافراد الموجوده، لا الخطه موجوده والافراد هي اللي بتتغير عليها. يعني مثلا لما كولر شال ترس زي مروان عطيه ونزل بداله كوكا، شفنا كوكا النهارده بيقدم مباراه ولا اروع، وعمل الصاروخ اللي جه منه الهدف الثاني الجميل جدا اللي احرزه حسين الشحات. يعني شفنا الهدف الاول كان جمله جميله جدا ما بين امام عاشور والشحات، والاثنين لعيبه مهاريه جدا. شاط الكوره جت في العارضه ردت لبيرسي تاو اللي احرز منها الهدف الاول، وكانت الجمله جميله جدا والهدف كان جميل جدا. والاجمل منه الهدف الثاني لما كوكا لعب الكوره من نص الملعب على طول بينيه خلف مدافعي نادي الاسماعيلي، اللي قدر حسين الشحات يستغلها ويحرز منها الهدف الثاني للنادي الاهلي. والهدف الثالث كان تواغل من طاهر محمد طاهر اللي تواغل داخل منطقه الجزاء وعمل عرضيه على حدود ال6 يارده لبيرسي تاو اللي احرز منها الهدف الثالث. وبالهدف الثالث كان النادي الاهلي قتل المباراه اكلينيكيا، ولكن قدر النادي الاسماعيلي زي ما قلنا عن طريق ياو انور انه يجيب هدف شرفي خلال المباراه وانتهت 3-1. اسوأ ما في المباراه بالنسبه للنادي الاهلي هو موديست، يعني من خلال المباريات اللي شفناها فيها لعيب اصلا ما عندوش اي كنترول على الكوره، ما عندوش اصلا لياقه بدنيه على الاطلاق، تحس انه اصلا مش قادر. طبعا ما بيتلعبلوش كوره عرضيه عشان كده ما بنشوفش هو بيلعب بالهيد ولا ما بيلعبش، لكن كل الكوره اللي بتجيله على الارض لعيب اقل من المتوسط، ما اعرفش جابوه ازاي. طب هل هو ممكن يتحسن مع المباريات بعد كده ولا لا؟ لكن الجواب يبان من عنوانه، شكله مش هيكمل مع النادي الاهلي. اما بالنسبه للنادي الاسماعيلي فاسوأ شيء ان النادي الاسماعيلي مفيش فيه نجم واحد. يعني لو عبد الرحمن مجدي ما بيلعبش مش هتعرف ولا واحد في لعيبه نادي الاسماعيلي، مش هتعرف ولا خالد جلال الكوتش بتاعهم. نادي الاسماعيلي في ورطه كبيره جدا جدا، لعيبه اقل من المستوى في نادي الاسماعيلي، وربنا يستر على الاسماعيلي السنه دي وما يعملش زي كل سنه. بقالنا 3-4 سنين كل سنه بنقول يا رب الاسماعيلي ما يهبط، ولكن السنه دي ربنا يستر. اما بالنسبه لامام عاشور فتم عمل اشعه ليه على رجليه، والحمد لله طلعت ان في كدمه في الساق، يعني الركبه سليمه مفيش حاجه ان شاء الله. اللعيب طبعا زي ما احنا شفنا كلنا كان طالع متاثر وبيعيط وخايف ان يكون رباط صليبي، لكن الحمد لله كدمه بسيطه في الساق، وان شاء الله في خلال 10 ايام يعود للملاعب. لكن اكيد منتخب مصر يخسر امام عاشور لانه مش هيبقى موجود في المعسكر ده. كل التوفيق لامام عاشور ومنتخب مصر. يا رب الحلقه تكون عجبتكم، واشوفكم في حلقه قريبه ان شاء الله. كوره مع ميجا.